السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القصة اللي هحكيها لكم النهاردة هي قصة حقيقية حصلت بالفعل، مش مجرد كلام كتب أو قصص خرافية. لما سمعتها تأثرت وحزنت جدا. هي قصة حب وتضحية، قصة شجاعة وخوف، قصة معاناة وألم، قصة قسوة ورحمة، قصة من قصص أبي بكر الصديق وتضحيته من أجل الإسلام وحبه للنبي صلى الله عليه وسلم. وأذكركم مرة تانية إن أحداث هذه القصة هي أحداث حقيقية تماما وليس فيها أي شيء من وحي الخيال. في بداية الإسلام وحينما كان عدد أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم 38 رجلا، وكان الإسلام حينئذ في السر فقط، لكن أبو بكر أراد أن يعلن بالإسلام ويجهر به ويدعو الناس إليه علانية، لكن النبي صلى الله عليه وسلم رفض ذلك وأمره بالصبر لأنهم كانوا ضعفاء، وقال له: يا أبا بكر إنا قليل. لكن بعد إلحاح شديد من أبي بكر وافق النبي صلى الله عليه وسلم في النهاية. فيا ترى ماذا كان موقف أهل مكة من جهر أبي بكر بالإسلام؟ ذهب أبو بكر عند الكعبة وقام في الناس خطيبا ودعاهم إلى أن يستمعوا إلى رسول الله ويؤمنوا به. وبمجرد أن نطق أبو بكر بهذه الكلمات هجم عليه المشركون من كل ناحية وضربوه ضربا شديدا. وجاء عتبة ابن ربيعة فجعل يضرب أبا بكر بنعلين مخصوفين، يعني نعلين من خشب، نعال ثقيلة جدا. ظل عتبة بن ربيعة يضرب أبا بكر بالنعلين الثقيلتين على وجهه ضربا شديدا ويحرفهما لوجهه، يعني يتعمد أن يضربه في وجهه. وظل يقفز على بطن أبي بكر ويضربه بالنعال على وجهه حتى استوى وجه أبي بكر، يعني صار وجه أبو بكر قطعة واحدة وصارت الأنف مستوية مع بقية الوجه. وتخيل مجموعة كبيرة من الناس تضرب رجلا واحدا لأنه دعاهم للإيمان بالإسلام. ضربوه كل هذا الضرب حتى تورم جسمه واستوت أنفه مع باقي وجهه. استمر الوضع هكذا حتى جاءت عشيرة أبو بكر بنو تيم يسرعون وأبعدوا المشركين عن أبي بكر، وحملوا أبا بكر في ثوب حتى أدخلوه منزله وهم لا يشكون في موته، يعني متأكدين إن أبو بكر سيموت الآن. وقالوا: والله لئن مات أبو بكر لنقتلن عتبة بن ربيعة. فجاء أبو قحافة اللي هو والد أبي بكر وبنو تيم يكلمون أبا بكر وهو لا يرد عليهم. طوال اليوم بيحاولوا يفوقوا فيه ويكلموه وهو لا يجيب، حتى آخر النهار أفاق أبو بكر، وأول ما نطق به: ما فعل رسول الله؟ يخشى أن يكون قد مس أحد الكفار النبي بسوء. أبو بكر لا يخشى على نفسه، إنما يخشى على صديقه ورفيقه وحبيبه محمد نبي الله. ما فعل رسول الله؟ رسول الله عامل إيه؟ فوبخوه ولاموه، ثم قاموا وقالوا لأمه أم الخير: انظري أن تطعميه شيئا أو تسقيه إياه، اعملوا له أي حاجة يأكلها أو يشربها عشان يتقوى. فألحت عليه أن يأكل، لكنه لم يقل إلا ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت: والله ما لي علم بصاحبك. فقال: اذهبي إلى أم جميل بنت الخطاب أخت عمر بن الخطاب، وكانت تخفي إسلامها، فاسأليها عنه. فخرجت حتى جاءت أم جميل فقالت: إن أبا بكر يسألك عن محمد بن عبد الله. فقالت: ما أعرف أبا بكر ولا محمد بن عبد الله. خايف يكون كمين أعد الكفار لها ليعرفوا إن كانت أسلمت أو لا. ما أعرف أبا بكر ولا محمد بن عبد الله، لكن لو كنت تحبين أن أذهب معك إلى ابنك، يعني لو عايزة أروح معك عند أبو بكر ماشي. قالت: نعم. فمضت معها حتى وجدت أبا بكر صريعا دنفا، يعني شديد التعب والمرض. فدنت أم جميل وأعلنت بالصياح وقالت: والله إن قوما نالوا هذا منك لأهل فسق وكفر، وإني لأرجو أن ينتقم الله لك منهم. قال: فما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
فقالت: هذه أمك تسمع. قال: فلا شيء عليك منها. قالت: سالم صالح. قال: أين هو؟ قالت: في دار ابن الأرقم. قال: فإن لله علي أن لا أذوق طعاما ولا أشرب شرابا حتى أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقررت أم جميل بنت الخطاب وأم الخير أم أبو بكر إنهم ياخدوه يشوفوا النبي عشان يرتاح. فانتظروا لحد لما هديت الشوارع وخرجوا به يتكئ عليهما حتى أدخلتاه على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبمجرد أن رآه النبي صلى الله عليه وسلم انحنى عليه الرسول فقبله، وانكب عليه المسلمون، ورق له رسول الله صلى الله عليه وسلم رقة شديدة بسبب ما أصابه في جسمه ووجهه. فقال أبو بكر: بأبي وأمي يا رسول الله، ليس بي بأس إلا ما نال الفاسق من وجهي. لما أبو بكر شاف حزن النبي وتأثره مما حدث له قال له: أنا كويس يا رسول الله، أنا بخير، مفيش في أي حاجة غير اللي أنت شايفه في وشي بس، وهذه أمي برة بولدها وأنت مبارك، فادعها إلى الله وادعو الله لها، عسى الله أن يستنقذها بك من النار. أبو بكر في الوقت ده ما بيفكرش في الانتقام ولا بيفكر إزاي يقتل عتبة، كل ما يشغل تفكيره هو الاطمئنان على النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثم هداية أمه. ادعو الله لأمي أن تسلم. فدعا لها رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاها إلى الله فأسلمت. هذه القصة نجد فيها حرص أبي بكر على نشر الإسلام، حتى إنه مستعد لتحمل المصاعب في سبيل نشر الدين، فجهر بالدعوة وهو يعلم العقبات، وبعد إصابته كان مهتما بهداية أمه للإسلام. فهل أنا وأنتم مستعدون لتحمل المصاعب والعواقب في سبيل نشر الإسلام؟ هل أنا وأنت نحمل هم هذا الدين، أم نحن أنفسنا حمل وهم على هذا الدين؟ في هذه القصة أيضا يتبين لك مدى حب أبي بكر والصحابة أجمعين للنبي صلى الله عليه وسلم، فرغم ما أصاب أبا بكر من الأذى إلا إنه لم يكن يفكر إلا في رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما فعل رسول الله؟ لهذا قال أبو سفيان قبل أن يسلم: ما رأيت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا. فيا ترى ما سر هذا الحب من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم؟ أترككم مع هذا السؤال لتتفكروا فيه وتتدبروه. ما سر حب أصحاب النبي له عليه الصلاة والسلام؟ انتهى الفيديو. إذا استفدت منه اضغط لايك وانشره بين المهتمين، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال بيتريون ونرد في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.